السلام عليكم مشاهدينا بهرة تيفي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. شكرا بزاف للبنات اللي شاركوا في القناه ديالي وشجعوني وحاطين لي تعليقات زوينين. شكرا بزاف. هنايا النهار اللي سافرنا من جديده لتفراوت، هنايا اكادير. ما صورتش معكم الطريق من جديده لان خرجنا مع 4 الصباح باقي ظلام. واكتفيت غير هنايا في الطريق تاع اكادير، صورت لكم شويه. هنا البنات دخلنا القهوة باش نفطروا. هنا القهوة. ودابا هاد الوقت راه 10 تاع الصباح، ودخلنا هاد المقهى باش نفطروا. وحطوا لينا فطور زوين، فطور بلدي. هذا خبز تاع تفنجوت، خبز بالقمح ومطيبينه على العواد في تفنجوت. لقينا يلا طيبوه باقي سخون كما كتشوفوا الحجيرات، حيت هذا الخبز كياخذوا هاد الحجيرات الصغيورين من الواد وكيحطوهم في الداخل ديال التفنجوت، الفرينه ولا ما عرفتش كل واحد اش كيقول ليها، حنا كنقولوا ليها تفنجوت. كيحطوا هاد العويدات، هاد الحجيرات عفوا هاد الحجيرات في تفنجوت، وكيشعلوا لها بالعواد تيسخنوا مزيان، عاد كيحطوا عليه هاد الخبز. هنا حاطين الزبده بلديه والعسل الحر، هذا العسل تاع النحله ماشي تاع السكر. الحر كاين ماشي 100% ولكن راه حر طبيعي. وهنايا حاطين لنا براد تاع اتاي بالنعناع زوين تبارك الله، دكه واعره بنين تبارك الله، عندهم اتاي كيصرعوه تبارك الله عليهم. كما كتشوفوا اتاي داير هاد الرغوه. المهم كيعجبني انا تيكون فيه الرغوه هكاك. وهذا الخبز راه واعر بزاف، كنقول لكم راه الخبز تبارك الله عجبني بزاف، جا المذاق تاعو مع الزبده بلديه والعسل واتاي. انا كنبغي هاد الطبيعه، عزيزه عليا بزاف، وكنبغي نجي للبلاد كل مره 2 مرات في العام ولا 3 مرات في العام. ما كرهتش كل شهر، ولكن ما نقدرش مع الوقت. بلادنا صراحه زوينه بزاف، فيها الجو زوين وفيها كل شيء زوين، ولكن خصها الشتاء. ان شاء الله ربي يرحمنا ويرحمنا جميع المسلمين. ها هي تيغمي تفراوت، حنا غاديين ان شاء الله تفراوت. الطريق ديال تفراوت هادي مناظر زوينين تبارك الله، ولكن كما قلنا خص الشتا ان شاء الله. نتمنى من سيدي ربي يحن علينا بشي شتوى. حنايا تيغمي الفخار. هنايا راه معروف بالطاجين، الفخار الطاجين ديال تيغمي لا يعلى عليه، طاجين واعر واعر واعر. نرجعوا لجديده، ملي كنمشيو من البلاد نمشيو لجديده كناخذوا هنايا هذا الطاجين، كناخذوا الكله ديال الماء، الغرارف اللي فيهم القطران. المهم
الطاجين ديالهم واعر واعر واعر، كيبنن الماكله وزوين. ها هو هنايا معروف بهاد الصناعه في هاد المنطقه. هيا تيرمي هما كيصلحوا الفيلاج ديالهم ديال الاشغال. كاينه الحراره بزاف، راه بحال الصيف ماشي بحال جديده. راه جديده في الصباح خلينا البرد. اسمحوا لي راه ما صورتش معكم فاش خرجنا من الدار، لان خرجنا مع 4 الصباح والظلام ما نقدرش نصور لان ما يجينيش فيديو باين، وخليت داكشي صافي. هنايا البنات شدينا الطريق ان شاء الله لتفراوت. طلعنا في الجبل كما كيبان لكم، حيت تيزنيت بين تيزنيت وتفراوت كاينين الجبال. هي تفراوت جات في اطلس الصغير. هنايا كاينين الجبال والطريق واعره شويه، ولكن بشويه بشويه الحمد لله دزنا فيها. المهم ماشي صعيبه بزاف، الطريق راه مصلوحه زوينه واسعه تبارك الله عليهم، صايبوها مزيان.
هنا البنات الجامع إيداوس ملال، هذا هو السونتر ديال إيداوس ملال، هذه المنطقة. هنايا البنات وصلنا على سلامتنا، وصلنا بخير وعلى خير والحمد لله والشكر لله. هذا هو الدوار ديالنا، دوار والديا وجدودي. هذه هي بلدتي العزيزه. دابا فرحانه بزاف هذا الوقت، حيت غنشوف والديا والوالد الوالده وجداتي. توحشتهم بزاف، وعمامي وعماتي كلهم كاينين هنايا، توحشتهم بزاف غنشوفهم. دابا غنقول لكم السلام عليكم حتى مره اخرى ان شاء الله. دابا شي نهار غادي ندير لكم فلوق هنايا في الدوار ديال الوالد، ومن بعد غنمشي للدوار ديال الراجل ان شاء الله حتى هو، وغنصور لكم تماكن. هنا غنمشيو نستراحوا مع والديا ونشوفوهم ونتغداو معاهم، ونجلسوا حتى العشيه عاد نمشيو للدار، درت راجلي الدوار ديالهم باقي بعيد شي شويه كيك ماشي بزاف. يلا البنات تهلاو وشكرا بزاف، وشاركوا في القناه ديالي ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو.